السلام عليكم الحبايب ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نبداو الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. عواشر مبروكه، رمضان كريم، دخلوا لكم الصحة والهنا. اليوم نشارك معكم قنيطه ديالي ديال الكامبا والخضره والشامبينيون. نبداو البداية ديالنا. عندنا هنايا الخضره، عندنا الجعده، عندنا فلفل حمر وخضر، عندنا بصله، عندنا شوية د الربيع، عندنا كروفيت، عندنا هنايا الشامبينيون كحل كنرقدوه في الماء، كنطيبوه في الماء ومن بعد كنقطعوه. عندي مقطع ستيتو ستيتو. عندي هنايا شعرية صينية حتى هي مذوبه في الماء. وعندنا ليقامه، عندنا هنايا شوية د المليحه، شوية د الخرقوم، شوية د الكيمون، فلفل تحميره، شوية د الابزار. عندنا هنايا صلصه حارة شويش، الصوجه والثوم بودره. نبداو البداية ديالنا. نعمل شوية د البصله ونزيدو معاه شوية الزيت، ضروري الزيت ما نساوهاش. ملي تشحرنا البصله مزيان غنضيفو الجعده، غنضيفو الفلافل، من بعد شوية غنضيفو الربيع، غنخليو حتى يطيبو مزيان، عاد نضيفو الشامبينيو ديالنا. مور الشامبينيو عاد غنضيفو الكروفيت، حيت الكروفيت دغيا كيطيب. من بعد هذا ملي يطيب هادشي كامل غنسيبو الشعرية الصينية ومعاهم لقامه، وبقاو معانا. ها هي فينيه كنعملو على حسابها، كنعملو مرة سيجار مرة بريوات اللي عجبكم نتوما. كندهنو الورقة، انا كيعجبني نخدم بيدي. نعمل حشوه هي وكنلويو، كنعملو بريوات ديالنا. كيجيو الصراحة كيجيو بنانين، ما تسخاوش بيهم. هايدو كتلويو الورقة ديالنا وكتنزلوهم، وبالصحه والعافية ديالنا. ها هما البريوات ديالنا د الكامبا وديال الخضرة، ها هما بعد ما طيبتهم كنفرشوا في الطبسي، كنفرشوا المكا غير كاود منهم داك الزيت. وما تنسوناش باللايك وبارطاجيو. بالصحة فطوركم، اللهم ادمها علينا نعمه، حفظها ربي من الزوال.